أنا اسمي مصطفى من سوريا، بدنا نسافر على ألمانيا. يعني تأثرت كتير لما شفت الرسائل. بشكركم على كل هالشي، عطوني الأمل والشجاعة إنه عرفت إني عندي أصدقاء كتير وفي ناس واقفين وراي بيشجعوني.